صباح الورد والياسمين خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نهاركم مبروك، هذا مشرق بالشمس ان شاء الله علينا وعلى الامه الاسلاميه ويرفع علينا هذا الوباء. كما وعدناكم رجعنا من جديد باش نصوروا معكم هذا الفيديو ديال الوصفه ديال السيرو، وفيه وصفات كثيره، وهذا الرنج كيصلح بزاف ديال الحوايج. الزيتون كيكون كحل كيولي صفر غزال، المواعن تحكي به المواعن، الكحه، بزاف. المهم فيه عديد ديال الوصفات، ان شاء الله غادي نشاركوا معكم هذه الوصفات الرحمن الرحيم. ولكن اليوم غادي نشارك معكم وصفه ديال السيرو نتاع الكحه. شفت راسي مريضه وقلت علاش ما نجربش مع المشاهدين ونشارك معكم هذه الوصفه ان شاء الله الرحمن الرحيم. وصلوا على النبي، اللهم صل على النبي الحبيب صلى الله عليه وسلم. وبلادنا فيها الخيرات كثيره، وانتم كتشوفوا كما قلت لكم عندنا الرنج بزاف وموجود دير ليه بزاف ديال الوصفات. وهذا العام ولد كثير وفيه الماء، ماشي بحال العوام اللي دازوا، حيت هذا العام طاحت الشتاء الحمد لله عليها. ونطلبوا ربي يكمل بالخير على هذا العام، نقولوا العام زين علينا وعلى الامه الاسلاميه وعلى جميع المسلمين، ويرفع علينا هذا الوباء وتولي الايام كما كانت، ونتلاقاو الحباب والصحاب وكل شيء ان شاء الله بحول الله الرحمن الرحيم. هانتوما كتشوفوا، ونشارك معكم واحد البغيل كيجيب لنا اللبن، هو اللبن والحليب كل صباح كيجيب لنا. وشكرا على التشجيعات ديالكم والتعليقات ديالكم كما كانوا كتفيدونا، وكنشكركم بزاف، وبكم كنزيدوا القدام، وشكرا لكم. هذا داري سنتي اش ديري هذا. نتوما كتشوفوا نكملوا معكم التحيات. شوفوا كيفاش السلام عليكم خوتي خواتاتي، كنحييكم باحلى تحيه، تحيه الاسلام. ولاباس عليكم؟ كي دايرين؟ توحشناكم ودا ما شفناكم. واليوم جيت نشارك معكم الوصفات ديال هذا المكون الرنج. هانتوما كتشوفوا عندي 5 ديال الرنجات، وكاين السكر والقرعه. غادي ندير المكون الكاس، المهم 2 مكونات، وندوزو للطريقه. ومع ان هذا الرنج عندنا بزاف حدا الدار، وقلت علاش ما نشاركش معكم واحد الوصفه جميله جميله بزاف للكحه بزاف وتعجبكم ونتمناوكم تجربوها. وقلت نشاركها معكم ضروري مع المشاهدين، نشارك معهم هذه الوصفه، ما نبخلش عليكم بها. يلا ومعنا نمشيو للطريقه. احنا غادي نقطعوا الرنج ديالنا. احنا كنقولوا الرنج، وكاين اللي كيقولوا الدول العربيه كيقولوا له الليمون المر. نقطعوه باش نعصروه، وفيه الماء هانتوما كتشوفوا. غادي نعصرو. احنا قطعنا الرنج نتاعنا، وغادي ندوزو باش نصايبو. الطريقه ديال الوصفه هي بمعنى السيرو للكحه، وزوينه بزاف وتعجبكم، تجربوها ان شاء الله. السلام عليكم خوتي، كنتمنى تجربوا هذه الوصفه وتردوا علينا ضروري في التعليقات ديالكم. راها رائعه جدا، الكحه والبرد اللي كيقص الصدر وداكشي، راها رائعه جدا. بغيناكم تجاوبونا تقولوا لنا زعما الراي ديالكم. غير المهم جربوها وغادي تشوفوا المفعول ديالها. احنا بعد ما عصرنا الرز نتاعنا نتوما كتشوفوا، غادي نكبوه في الكاسرونه. غادي نديرو 2 ديال الكيسان بحال هكا، والسكر غادي نديرو 5 المعالق كبار. ولكن الا عندكم العسل الحره ما احسن، العسل الحره تجي مع ومزيانه هي البرد كلشي. انا ما عنديش في هذه اللحظه،
غادي نكتفي غير بالسكر سنيده، غادي نديرو 5 د المعالق حتى ل6 حيت غنديروه يطيب. ويوم معانا نمشيو نديروه في البوطه باش يطيب. غادي نشعلو البوطه نتاعنا بعد ما زدت الكاس الثاني ديال الرنج، وغادي ندير هاد القشيرات ديال الرنج في هاد السيرو باش غادي يطلق داك المروريه ديالو، وغادي نخليوه حتى يطبق مزيان، حتى نخليوه هذا الرجل نتاعنا يطيب حتى بحال اللي غادي يعقد شويه، وعاد غادي نحيدو حتى نشوفوا هاد القشيرات بداو كيحمروا، عاد نحيدو. ها هو السيرو ديالنا بدا يطلق رغوه باش يتعسل شويه باش يولي بحال السيرو، يبقى هكا واحد شويه كيغلي، من بعد عاد نكملو عليه الاخير. نتابعوا الفيديو حتى نكملوا السيرو ديالنا باش نكملوا الوصفه. هاد السيرو تاعنا يطبخ حتى يعقد، ومن بعد نتلاقاو في التقديم النهائي. من بعد ما غيكمل هذا الرغوه نتاعو نتوما كتشوفوا، غادي نقصولو نخليوه حتى تبدلو حتى في اللون ديالو، اللون تاعو كيولى بحال شكل السيرو. نشوف المذاق ديالو زوين تا هو، ما بيش مع الحموضه ديالو المروريه والسكر زوين. دابا غنخليوه يبرد شويه، نخليوه يتصفى مع هاد الرغوه اللي كاينه هكا، وغادي نوليو نخليوه يبرد، ومن بعد نحطوه في واحد الزجاجه اللي نبقاو نستعملوه كل صباح وكل مساء الوقت اللي يكون عندنا اصلا السعال بالكحه غادي نشربوه، غادي نستعملوه ونتلاقاو من بعد. حنا رجعنا معكم بعد ما برد السيرو نتاعنا، هانتوما كتشوفوا كي جا لا خاطر. هانتوما هاد القشور قطعتهم هكا وما عليهمش يبقاو، وغادي نكبو السيرو تاعنا في القرعه محكمه الاغلاق. نكبوه بشويه حتى يتحرق لنا، تتعمر القرعه. غادي تجي حساب بحال عبرناها. تا هو زوين، كليتو زوين، كيجي فيه واحد المذاق رائع. المهم تستعملوه بحال السيرو، كل مره تشربوا منه معلقه كبيره الصباح ولا منين تجيو تنعسوا، وغادي تحسوا بالتحسن مباشره. وهالنهايه ديال السيرو نتاعنا جا رائع، ونتمنىكم تجربوه وتردوا علينا في التعليقات ديالكم ان شاء الله، واكيد الا جربتوه راه غادي يعجبكم، والصحه والراحه والشفاء لكل المريض ان شاء الله يا ربي. وإلا عجبكم الفيديو ديروا شير وبارطاجيو مع العائله والاصدقاء ديالكم باش يوصلكم كل جديد من القناه ديالنا. نشكركم كثيرا كثيرا، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم.